هلو everyone، اليوم نعمل معكرون كتير بقرشه وكلهم قطر، فخلينا نبلش. أول شي تنعمل القطر بنحط بطنجرة 4 أكواب أو 800 جرام سكر، 2 كوب أو 480 مليلتر مي، وملعقتين صغار عصير حامض، وبنخلطن كتير منيح وبنحطه على نار قوية وبنتركن لحتى يغلوا. وبس يغلوا بنخلطن شوي بيرجع بنحطه على نار خفيفة لمدة 10 دقايق. وهلأ منطفي النار عنن ومنزيد ملعقة كبيرة ما زهر وبنخلطن كتير منيح. وهلا بنحطهم على جنب وبنتركهم يسقعوا على الاخر بالبراد او براد البراد. وهلا تنعمل عجينة المعكرون بنحط ببول كوب او 130 جرام طحين، ومنزيد عليهم كوب او 160 جرام سميدة ناعمة، ربع ملعقة صغيرة ملح، ملعقتين صغار سكر، ملعقة كبيرة ينسون مطحون، وثلاث ملاعق كبار او 25 جرام سمسم محمص ماشي حمصته بسرعة على المقلاية على نار خفيفة، وملعقة كبيرة خميرة، وبنخلطهم كتير منيح. وهلا منزيد عليهم ربع كوب او 60 مليلتر زيت نباتي وبنفركهم كتير منيح بايدينا نحن ولابسين كفوف، ومنضل عم ناخدهم لحتى المكونات الجافة يشربوا كل الزيت. وهلا منزيد نص كوب مع ملعقة كبيرة او 135 مليلتر مي، بس منزيد نص الكمية هلا، وبناخدهم كتير منيح بايدينا. وهلا منزيد الباقي من كمية المي وبناخدهم كتير منيح لحتى تتكون عجينة. وهلا منجمعها على بعضها بيرجع منكورها بايدينا ومنحطها على البول ومنطبسها كتير منيح. وهلا منغطي البول بلاستيك راب ومنتركها ترتاح لمدة 15 دقيقة، وبعد 15 دقيقة شيلوا البلاستيك راب وحطوها على الطاولة. وهلا منقصها لأربع قطع متساويين، وكل قطعة منلفها ومنقصها ل 12 قطعة متساويين، ومنكور كل قطعة. وإذا عندكن ميزان كل قطعة لازم يكون وزنها 10 جرام. وهلأ بنعمل نفس الشي لثلاث قطع الباقيين، وهي الرسمة بتعمل 48 معكرون. وهلأ بعد ما كورنا كل قطعة منجيب طابع المعمول ومنحط فيه شوية زيت ومندهن الزيت على كل الميلات وبيرجع منرد الزيت الباقي بالبول. وطبعا هون عم بعوز زيت نباتي. وهلأ منجيب طابة ومنضغطها كتير منيح على المول. فيكن تعملوها بالدخن اللي بدكن اياه، بس كل ما تكون اضعف كل ما تكون بتقرقش اكتر. ومن بعد ما نضغطها مثل ما شايفين منلفها لحتى تعمل شكل المعكرون. وهلأ منكفي نعمل نفس الشي للطابات الباقيين. وفيكن تغطوا الطابات بالمنشفة لحتى ما ينشفوا، وفيكن تعوزوا مصفاية او صحن او حيالله شي بدل الطابع. وهلأ عم بعمل اخر وحدة ومنخلص، بس انتو طبعا فيكن تعملون مع رفقاتكن او مع عائلتكن او مع حيالله حدا. وبس نلفن منحطه على بيكنج شيت عليها بارشمنت بيبر، بس لازم تكون الفتحة لتحت. وهلأ منحط بطنجرة على نار خفيفة لتر ونص زيت نباتي ومنتركه لحتى يحمى. وبس يحمى منحط نص كمية المعكرون لأول مقلة. وبس يشقروا شوي من تحت منقلبن. وهلأ منتركن لحتى يحمروا، وإذا ما بتحبون كتير بيعرقشوا شيلوهم قبل الوقت. ومنطفي النار عنن ومنحطن دغري بالقطر ومنقلبن لحتى يتغطسوا بالقطر. وهلأ منحط نص الكمية الباقية من المعكرون بالزيت، بس ما مندور النار. وبس نحط كل المعكرون بالزيت مننطر دقيقة بيرجع منحطه على نار خفيفة. وبس يشقروا شوي من تحت منقلبن. وهلأ منتركن لحتى يحمروا ومنطفي النار عنن. بيرجع منشيل أول قسم من القطر ومنحط تاني قسم من المعكرون بالقطر ومنقلبن كتير منيح بالقطر، وبنتركن يشربوا القطر لمدة 5 أو 10 دقايق. وهلأ منشيلن من القطر، وهيك بيكونوا خلصوا المعكرون. وفيكن تحطوهم بالبراد لحتى يسقعوا اسرع. وصحتين ليكوا قديه بيقرشوا، وقد ما تحطوهم بالبراد رح يضلون يقرقشوا. بنصحكن جربوا هالرسبي كتير طيبة. خلينا ندوقهم.
كلهم قطر وكتير بيعرقشوا. اذا حبيت هالريسبي ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس ونشوفكم على الجاي. باي.